Bonjour à toutes et à tous, good morning, hola, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في بيتي اليوم، وأتمنى لكم نهار سعيد ونهار طيب يا رب العالمين جميع المؤمنين. اليوم جبت لكم وصفة لا جينواز، elle est facile, plus que ça elle est économique, elle est اقتصادية. Donc je vais vous présenter le matériel. Le matériel c'est le batteur. Le batteur اللي ما عندوش batteur يدير بالفورشيت كيما يحب. L'essentiel يطلع لي زو تاعو فرات. لو سالادجي ديروا فيه اي حاجه عندكم في الدار. Maintenant les ingrédients c'est 3 œufs. Un verre de lait, la moitié de l'huile, un peu d'eau aussi, la moitié on va dire, hein. Normalement c'est un verre de sucre, moi je vais pas mettre, comme c'est pour moi, je vais pas mettre un verre de sucre. Et la levure chimique, et une cuillère à soupe de vinaigre et la farine. Allez, on commence. Allez, bismillahirrahmanirrahim. Moi, toujours, je vais séparer les œufs, le blanc d'œuf à le jaune. Bismillah. Allez, je continue à faire travailler les œufs. Voilà la meringue تاعنا شفتوها كي طالعه. كيما نقول لكم دائما لا ميرينغ تاعكم باه راهي صالحه، تحسوا لها بلي باهي صالحه، الباتور يعود ثقيل في يدكم. دوك راح نخلط شويه لي زو هادو اونصومبل، نحط لهم شويه ماء نخلطهم. بسم الله. دوك نحطوهم على الانتيريور، نحطوهم لداخل. ونخلط، نخلطو بهادو افيك اون كويير ولا كيما تحبوا. خلطو مليح البنات. شفتوا ها، لازم خلطو مليح باه لو جون دوف هذاك يدخل في لو بلون دوف في لا ميرينغ تاعنا. هزوا لا كويير هكا، حطوها لانتيريور او فون وقلبوا في عيني الشيطان هكا وقلبوا. نحط الزيت بشويه ونحرك. بعد ما حركت مليح شفتوها زي ماشا، دوك نحط الحليب. بسم الله. دوك نحط اون كويير دو فينيغر في الان كار تاع لو فيغ هذاك. اللي يحب يحط نص كاس ما يحطها، سي با سي اون كويير ا سوب دو فينيغر s'il vous plaît monsieur dame. دوك نحط الماء هذاك اللي فيه الفينيغر على الانتيريور.
هاي مخلطه مليح. باه ندقق باه نغربل كما يقولوها. نحطوا لا ليفور شيميك البنات، سمعتوا توجور لا ليفور شيميك على اون ديرني. Là. Et ça y est, on a fini. هاي ما تحكم الوقت، ما هي فيها خسارة لا زبدة ولا والو زيت. دونك جو في بريبار ديجا لو فور. نسيت ما قلتلكمش البنات، يعني حطيته على 180 بعد نردو على 170 170 درجة. لازم تطيب لا جينواز هذه، طيب بعقلها باه ما تحرقش من اللوط ولا تجي مزروبة في الطياب. فوالا البنات هاني جبت مول، حطيت له بابي دو كويسون اكسبري. داك البابي دو كويسون هكا البنات على بالكم باه اون سي جامي سافا كولي. سي ال كول العجينه لا بات هنا او موان جو لا رونجي كوم سا. شفتوا ها لي بوري. دوك نحط لا بات تاعنا على الانتيريور. بسم الله. فوالا البنات بعد سيدتي الكريمه بلوتو، بعد ما حطيت العجينه تاعنا لا تارت او فور خليها اون تران دو كوير قاعده طيب. دونك انا حندير اون كريم افيك لو فروي كو جي على ميزون. نتوما حطوا نيمبورط فروي اللي عندكم في الدار. هذا سي لو كاكي كيما قلت لكم. الماتيريال نحتاجو لو هاشوار هذه، نحتاجو دقاق كما يقولوها. نحتاجو une cuillère pour mélanger après. Donc on va passer aux ingrédients. المقادير تاع زوج عظمات لو جون دوف هذا 2. Le sucre selon votre santé et votre goût. La maïzena 4 cuillères et un verre de lait. كما قلت لكم السكر توجور البنات، سمعتوا السكر كل واحد يستحفظ على صحته ويحط لو كو كي سيدتي الكريمه. بعد ما جي ميكسي هاي لو فروي دوك نحط لي زو لو جون دوف هذا دوك نحطو على الانتيريور. نزيد جو باسي جوست بعد ما خلطت لو فروي هذاك. Et après حطيت les deux jaunes d'œuf. Donc je vais goûter la crème. Est-ce qu'elle est sucrée, assez sucrée ou non? Comme ça je rajoute le sucre ou non. Je vais rajouter juste une cuillère de sucre. Une cuillère à soupe hein, de sucre. Je vais mélanger encore. بعد ما خلطت les ingrédients, le sucre avec l'œuf, avec le fruit, donc je vais rajouter un verre de lait froid hein البنات. سيدتي ما خلطت tous les ingrédients ensemble. Déjà il manque que la maïzena, donc j'ai plus besoin de le hachoir هذا. donc نهزو comme ça il va me laisser le plan de travail libre. voilà سيدتي الكريمه. بعد ما حطينا خلطنا المقادير كامله مع بعضها، دوك بقات لنا غير لا مايزينا. شفتوا هنا شوفوا لا كريم تاعي اللي بريسك اللي با ترو ليكيد. دونك جو في فوار دوك نشوف قداه راح نحط لا مايزينا باسكو لو فروي هذا il est un peu
كيما نقولوها عاقد. دونك نحط اون كويير بيان غومبلي مايزينا ونحرك. هاني دققتها البنات، سيدتي الكريمه، هاني دققتها. دونك نحرك. نزيد مرة ثانية. لا مايزينا كل واحد يحط سولون لو فروي تاعو، باسكو لو فروي تاع الكاكي اللي عاقد ان بو ماهوش كيما التفاح ولا. سيدتي الكريمه نزت اون كويير السوب تاع لا مايزينا. دوك نزيد نخلط مليح نولي لكم ابخي عليها تو. فوالا الكاطو تاعنا ها هو شفتو كيف جد ها طاب. دونك بقات غير لا كريم اللي حطيتها سور لو فو، سور ان فو دو على نار هادئه. نبقاو نحركو جوسكا كو اون فا اوبتينير اون كريم. سي كوم اون كريم باتيسير. دونك هاني دونك نستنى لا طاغ تاعي تبرد من بعد لا كريم يابخي نتلاقاو. سيدتي الكريمه، راني دفيت شويه جيست الحليب. نتوما حطوا واش تحبوا ان جو ولا نيمبورط، حطوا واش تحبوا. راح نقبها شويه لا طاغ تاعي. نتوما نقبوا بالفورشات الشي اللي عندكم. راح نسقيها شويه هكا باه متجيناش كي نجيو ناكلوها نلقاوها شايحه ساكنه لانتيريور. شويه حليب بسم الله. هي سخونه هكيك وانتوما تسقيوها. Très bien. Ça y est, juste un peu d'eau. Donc je suis en train de حطوا لها جست شويه حليب ولا نجو ولا هي سخونه هكيك وانتوما سقيوها. دونك نخليها جو في كونتينيو ا فير ترافاي لا كريم. سيدتي الكريمه، درك هاني لا كريم يطيب اونكور، هاني قاعده حداها. درك باه نحي باغي تو تالور حطيت البابي دو كويسون، هذا بابي دو كويسون هذا حطيته. درك باه لازم نحي باسكو راح نحط لا تاخت ها هو ماهي لاصقه ما والو. دوك نجيبو صحن هاني لاسيت. شفتو هاني جبت صحن راح ندير هكا، شفتو هكا باه نقلب ونحيا بخل. ها شوفي نجي هذا صحن تاع البيض. ها بسم الله. شفتو البنات، شفتوها كي فاسيل. هاي لا طاغ تاعنا بقاو جوست شفتو ولو ما بها على الكيف طايبه. درك بقى لها جوست لا كريم بعد نحطها نسيتو. هاني اون اتوندون نكمل لا كريم نولي لكم. فوالا سيدتي الكريمه لا كريم تاعنا وجدت. دوك نحط لها 2 كاري د شوكولا. فوالا سيدي الكريم، دائما هذه نصيحه لله لوجه الله. كي ديروا لي كريم تاعكم توجور ديوهم جوزوهم في الميكسور ولا اللي عندكم. هاهي هكا باه تجيكم خفيفه كي تاكلوها ما تلقاوهاش ثقيله.
سمعتوا؟ ها هي موساز جو ترافايي. جبت لو مول تاع قبيل هذاك لو او جيست لو او ادور بلاصتو. دوك نقفلو صاي. دوك نحط لا كريم تاعي على الانتيريور. بسم الله. دوك نحطوها او فريغو توجور كيما قلت لكم ديروا لي غاتو توجور على لافونس. دوك نخليها بوندون 3 اور 4 اور او فريغو. هذاك هو باه لا كريم تاعنا تحكم مليح مليح. بعد نسقموها. هاي تارت سهلة على الكيف، ايكونوميك تاني. هذا سي با لا فينيسيون، مازالت لا فينيسيون البنات سمعتو. هذه جوست لا كريم جو لا ميتر او فريغو. سيدي سيدتي الكريمة، جو لا ميتر او فريغو. هاي دوك سيدي سيدتي الكريمة. دوك انا حندير لا كريم شانتيي بور لو غاتو. كلشي لي غلاسي بريسك كونجلي. كاس حليب، ميم با كاس حليب، يخص زوج صباع، بلوس كو لا مواتشي د لا بودر شانتيي. بسم الله. الي فوالا لا كريم شانتيي تاعنا صالحه. شتو الي بريونت، الي ليس. هاي ما شاء الله عليها. لازم البنات لا كريم شانتيي لا كان تقدروا تحطوها في الكونجيلاتور حطوا كي تشيروها حطوها في الكونجيلاتور، اي ما تيبيش تبقى توجور ان بودر. والحليب تاني تحبوا تحطوا الحليب حطوه غلاسي خرجوه من الكونجيلاتور، ولا كان الماء تاني غلاسي. ها هي وين خارجه لاباس عليها. ها هي دونك جو في سورتور لو غاتو. سيدي سيدتي الكريمه، راني جبت لو فير ا ميزور هذا باه نحط فيه لا بوش عدوي. راني حطيت لادوي على الانتيريور. دوك نزيد نحط ندوبليها. دوك نجي نحط الدوزيام باه هكا باه كي نقطع ما يخرجليش باش تبقى شغل متساري هكا. ها اللي ما عندوش يفابريك هاد الساشي، يفابريك فوش ادود. ها شفتوا؟ ها هي هكا. vous avez pas besoin de quelqu'un qui vous aide. ماكمش مستحقين الواحد يد العامله كيما نقولوها. ها هي لا كريم شانتيي تاعنا. بسم الله. بعد ما عمرت دوك نحط لا كريم شانتيي. هاني درك جو في لا ريميتر او فريغو.
avant la finition. Encore pour 1 heure ou 2 heures. Allez à toutes messieurs dames. هلا سيدتي الكريمة، رانا في لافان تاع لا فيديو تاعنا. هاهي لا تارت تاعنا راهي واجدة، شهية طيبة. قاعدين نشوفوا في البوردو هذا الليكيد هو لي فرامبواز لي écrasé. Je l'ai mixé on va dire avec un peu de كيما تحبوا avec un jus de citron là une cuillère à café. رحيتهم ومن بعد حطيتهم كوم ديكور، وهذيك سي لا كريم شونتيي. هاي وين tous mes abonnés dans le monde entier. Aux prochaines vidéos, Inch'Allah. Allez, au revoir.